اهلا دراري، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ بغيت ندير واحد المقترح. عندي واحد الفكرة وبغيت نقول لكم راه غادي ندير واحد ال live في اليوتيوب، للاسف ماشي هنا في الفيسبوك، لان ما عنديش بزاف ديال التليفونات باش ندير في جميع les plateformes. باغي ندير live، غنديرو في اليوتيوب. غادي ندير live، غادي نكون كنشرح l'anglais من ال zéro، من ال zéro، يعني نقدر المهم الفكرة الا عجبت بزاف ديال الناس غادي ندير live، غنديرو بالدارجه، غادي يكون بالدارجة وغادي يكون من A حتى لله اعلم فين غنوصلوا، واش غنوصلوا C ولا غنوصلوا F، الله اعلم. المهم حنا غنبداو من A، يعني من ال zéro. المهم الفكرة هي ال live يقدر يكون ساعة ولا ساعتين ولا اكثر، ما نعرف، على حسب الجهد ديالي وعلى حسب داكشي اللي موجود في قلقولتي من l'anglais، يعني المعلومات. بنادم راه كيبدا كيشرح، بالتالي كيعيا وكيجمع حصيرته كيمشي في حاله. المهم غادي ندير ال live، غنبدا نيت من A وكنشرح في السبوره من A حتى نعيا، من A حتى نعيا. هذا ما كان، يعني يقدر يكون live ساعه، ساعتين، 3 سوايع. المهم ال live كيفاش غادي يكون؟ غادي يكونوا فيه استراحات في ال live، غادي يبقى ال live ما غاديش نقطعو، يعني نقدر فاش ناخذ استراحة مثلا نمشي نعمر كاس اتاي ولا كاس القهوه، نشرب كاس اتاي ولا، يعني غادي يكونوا استراحات. نكون كنشرح مثلا 45 دقيقة وناخذ استراحة ونشرح عاوتاني 45 دقيقة وناخذ استراحه، ممكن ديال ربع ساعه، ربع ساعه. هذا ما كان live. مهم هذا ما كان. ديك الساعة فاش ناخذ انا استراحه، فاش ناخذ break، ديك الساعة نتوما تقدروا تقطعوا ال live حتى ترجعوا، انا ما غنقطعش ال live. المهم هذا ما كان. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش اليوتيوب، ما يقدروش يتفرجوا في يوتيوب، ممكن الى لقيت شي طريقه باش نتيليشارجي الفيديو كامل، الى الفيسبوك خلاني نابلوديه، يعني ننشرو، الى ما خلانيش الغالب الله، الى ما خلانيش عاوتاني ممكن نقطعو يكون حلقات صغار. ولكن بالنسبة للناس اللي ما فيهمش داك الجهد، يعني بغاو يتعلموا النيت ياخذوا واحد la base كبيرة من ال départ، يعني خطره وحده، داكشي علاش باغي ندير هذا ال live. يعني غادي يكونوا فيه بزاف المعلومات، غادي يكونوا فيه les dialogues، يعني وغنبراكتيسيو، غنديروا ال practice وداك الشيء. المهم غادي يكونوا فيه بزاف بزاف الناس غادي يستافدوا. هذا ما كان. وبالنسبة للوقت بغيت نديرو غادي تكون وقيله 12 ديال نهار الاربع الجاي. الى عجبتكم بعد الفكرة باغي نديرو نهار الاربع الجاي، وخاصو يكون غادي يكون وقيله من 12 ديالنا، يعني 6 د العشية ديال المغرب، 6 د العشية ديال المغرب نهار الاربع. المهم غادي نشوف الرد وسميتو les commentaires، نشوف الى جات الفكرة هي هذيك، الى ما بيهاش راه نقدر ندير واحد المنشور ونقول لكم راه صافي، راه قررت، راه غادي نديرو في هذا الوقت. هذا ما كان ود الخوت، تهلاو في راسكم. المهم راه غادي يكون بالدارجه، واخا راه مازالين ديك المسيرة مستمرة. ساليت دابا، نشرت déjà هذيك basic knowledge، هذيك ال playlist الاولى كملات فيها غير 37 حلقة. الحلقات الاخرين نشرت، لقيت باللي راه سجلت في وحده ما عقلت شكون فيهم، وقيله شي 30 حلقة، الاخرين وقيله ساليتهم نشرتهم في الفيسبوك، غير مازال ما بديتهمش في سميتو، مازال غادي نبداهم، مازال غنبدا ننشرهم، ما مسجلين كاملين، يعني خاصني غير نبدا ننشرهم وكاملين بالدارجه، وحتى نسالي هادوك ننشر هادوك كاملين. ديك الساعة الا خدام ال live، الا خدام هكا، الا خدام هاد الطريقة وفعاله والناس بغاوها وبزاف ديال الناس كيتفرجوا فيها، ديك الساعة غادي نستمر في اللايفات، نبقى ندير live. ونبدا نقري بزاف ديال المعلومات. هذا ما كان الخوت، تهلاو في راسكم وما تنساوش تنشروا هذا الفيديو مع صحابكم، صحاباتكم، الناس اللي عزاز عليكم، الناس اللي بغيتوهم يتعلموا l'anglais وعجبكم الطريقة او لا كتظنوا باللي الطريقة ديالي غتعجبهم. هذا ما كان، راه تقريبا غادي تكون نفس الطريقة باش كنسجل الفيديوهات، غير هنا غادي يدخلوا حوارات. ما كنتش كندير الحوارات في les dialogues ما كنتش كنديرهم في هذوك. اما دابا في اللايفات غادي نحاول ندخل الحوارات وهذوك المعلومات، يعني basic داكشي غادي وكيطلع وكيطلع، ونبقاو نمشيو هكاك حتى نعيا ونقطع ال live ونقول لكم الله يعاونكم. وهذا ما كان، يلا تهلاو الخوت، ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي بغاو يحضروا. ولكن حاجة واحدة تعرفوها، اي واحد تفرج في هذا الفيديو، راه مازال ما قررتش واش غيكون نهار الاربع مع 6 العشية بتوقيت المغرب. مازال ما قررتش، حتى نقرر راه غادي ننشر منشور. فاش نقرر غنشر منشور وغناخذ ال lien ديال داك المنشور وغادي نديرو في ال commentaire ديال هذا الفيديو، باش حتى الناس فاش يرجعوا لسميتو غادي يلقاو باللي راه نشرت المنشور. الا ما شافوش داك المنشور غادي يشوفوه في ال commentaire. هذا ما كان، غيكليكيو عليه غيشوفوا المنشور. المهم غنديرو سواء الوقت هو نفس الوقت اللي قلت لكم او لا تبدلات الوقت، يعني كيف ما كان la décision غادي ننشرها في ال commentaire ديال هذا الفيديو. غنشر، غادي يكون منشور وغنكوبي ال lien ديال المنشور غنديرو في commentaire. هذا ما كان، تهلاو الخوت، الى اللقاء، ارتي منيلين.